هذه نهج سيدي تليلي، ارض مش مسجله، فيها زبله وفيها واحد ما تثبت لكم في مسجله، ملف مسجل. مش مسيجه. مش مسجل، مش مسجل. مش تتكلم ولا مش هاي شو؟ هاي. اي معناها الشده هذه قلقتكم هذه؟ هذه الارض هذه فيها برشا كوارث. الكارثة الاولى، اي واحد عنده مصب نتاع زبله يجي يصب لهنا، سواء من بعيد، على اليمين، على اليسار، كذا. باهي، الزباله هكا ترى فيها على اليمين وعلى اليسار، الزباله ما تجي الا في جماعه. ونار ودخان. فهمتي، النار والدخان وكل شيء. مشينا اتصلنا بالبلديه، ما فما شيء. اتصلنا بسي رضوان بودن، بعث لنا تراكس. شو معنى البلدية شو عملت شيء؟ على علاش؟ باش تعمل تهز لنا الزبلة. تنظف انا. باش تهز الزبله هذيك. باهي. زادت سي رضوان بعث لنا الواحدة التراكس، نظفوا. تو جمعه ما فماش، التراكتور ما يحبش يجي لهنا. يجي لهنا. عده مرات يجي وعده مرات ما يجيش. فهمتي، السيد مولاه هذا، مولاة الارض، هي امراة. فهمتي، لا حبت تسيج ولا حبت تهز. هذه دار معناها، حي سكني معناها. هي هذه منطقة ديار. منطقة سكنيه، ما يزيش. علاش ما تدخليش البلديه؟ علاش؟ ها؟ علاش البلدية ما تدخلش؟ البلدية أنا التراكتور وتاع لا، التنظيف. قلت لك مرة يجي ومرة ما يجيش. التراكتور هذا يخدم على كيف، مرة يجي. ومشينا له للبلديه، حابين باش السيد هذا نتاع التراكتور هذا، تو فهمتي، باش يبدو، تو فهمتي، ما حبش. فرحنا الايامات ثم تهيئت معناها نتاع ارض، نتاع الاراضي، باش قالوا bac ciment ولا gravier كذا. قالوا من غادي على اليسار، قالوا من غادي على اليمين. جاء رئيس البلديه، فرحنا به، قال اخويا هذه شنو قالوا؟ هاو تي عملنا référence. Référence، عمل لهنا وعمل غادي référence وعمل غادي référence، تو فهمتي. ثلاثة références بس معناها هذين كيسوف، تو فهمتني. وتنظف. بعد نهارين جاء حماد عبد المهندس. قال لي علاش؟ قال هذه مشكلة الارض هذه. سمع السيد هذا المعني بالامر، ولد مول الارض، ولدها جاء حط لنا لوحة ثمانية الارض، تو فهمتني، باش ما يتكلمش ولا المقاول هز ال matériel نتاعو وخذها، تو فهمتني. تو هالارض هذه اللي عنده اي زباله، اي واحد هنا اللي متى 14 علاش ما سنة. تكيسش معناها؟ علاش ما تكيسش؟ لا حب يهز مولاها الارض فياش، على خاطر الارض هذه تبعته هو. قال لك شو نشقوا الارض هذه نحلوا مشكلتنا معاه. يبرا يحل مشكلتك معاه ولا عيطوا. شوف شنو طلبهم، يا يسيش يا يسكر. كان فما نهج، خلي هذا نهج، كان قال نتاعو وانتم وافقتوه. سيج. يسيجها ويسكر. معقول. تفهمني؟ واضح. هكا جيت انت على غفله، هكا ريت الشيء الموسخ ونضاف، والوسخ كيفاش والنار كيفاش، والناس معناها واحد ديما تاع 14 سنة نحن نقصوا الشيء هذا، وان شاء الله يسمعونا. واضح.